كي أبنون كبه سوج كاف جبريل عليه السلام كحضور أكرم صلي الله عليه وسلم كاف باس بن جنور أنينل تعاليك بيضا بن جانا كتنا أمتها يا سلامي رحمت صرفك بغام نينتها ملكي رحمت عالم صلي علي وسلم بر تعالي كي رحمتك مضرتها جبرائيل عليه السلام كي آمد هيك روحاني تجربته جسن نبي كريم صلي الله عليه وسلم كل تعالي كف بيغام كي إميتك إحساس دلايا يا واقعات قرآن باك من به بيان كي كئين مثال كاف طور بر سور النجم مين جبريل عليه السلام كاف نزول كذكر ملت أنا واقعاتي سين ميمل تعالي كي رحمتي ور بر صلي الله عليه وسلم كي عظمت كإدراك كر سكتين جبرائيل عليه السلام كي سلامي رحمت مين التعالي كي قربت كي طرف بلاتا يا سلامي رحمت إثبات كي يا داداني كاف اللي تعالي ميش ابني رحمت سين مار ساتهين